اسباس سوبليمونتير. كنا شفنا هادشي اللي قبل في الفيديو تقول بان الضرب ديال R2 مضروب R كيعطينا R3. اذا هذا كيتكتب على شكل اكس Y و R كيتكتب على شكل Z. فملي كنديرو الضرب كنلقاو بان R3 كيتكتب على شكل اكس Y و Z. مزيان. هادي بالنسبه للضرب. نديرو واحد لوبيراسيون تاع لا سوم تاع دو سباس فيكتوريال عندها نفس البرانسيپ ديال الضرب. هذا هو لا بويسونس ديال لاسباس ديال لاجبر لينيير. كتبان لينا شخصيا في هاد النوسيون ديال سوبليمونتير. اوريت ليتس جو. نشوفو دابا القضيه هادي كيفاش دايره. On prend deux sous-espaces vectoriels xe1 et e2. Deux sous-espaces vectoriels de. Donc, درنا لهم لا سوماسيون باش نلقاو e1 plus e2 كيساوي بطبيعة الحال حيت e1 و e2 كينتميو ل e. اذا الجمع ديالهم يكون واحد ليليمون x كينتمي ل e بحيث x تتكتب على شكل بحيث x1 كينتمي ل e1 بعدا x2 كينتمي ل e2 بحيث x كيتكتب على شكل x1 بلس x2. اورايت ندير واحد الرسم دابا باش نوضحو هاد القضيه واحد لانتويسيون باش تبقاو شادين فيها تلفتو. هذا هو e1 هذا هو e2. فإلا خديت واحد ليليمون من e1 مثلا خديت هاد الفيكتور هذا من e1 x1 خديت واحد الفيكتور اخر e2 من هنايا x2 فالجمع ديالهم عطينا واحد الفيكتور اخر كينتمي هنايا. هذا هو الجمع ديالهم. هاد الفيكتور نسميوه هو x1 بلس x2. و x1 بلس x2 كينتمي للسباس e اللي كينتميو ليه. هذا هو كينتمي هذا هو e حيت ما ربما يكون واحد فيكتور اخر طالع الفوق تا هو كينتمي ل e واحد سباس فيكتوريال اخر. اوكي alright. ديما الصورة شدو فيها باش تفهمو اش كنديرو دابا هنايا. للاسف هاد التعبير ماشي يونيك. اش كاين هادشي يعني ممكن ناخد واحد ليليمون x1 plus 0 plus x2 moins x0 كيساوي x. التعبير هو x1 plus x2. ولكن إلا شديتي لهاد ليليمون اللي كينتمي ل e1 وهاد ليليمون اللي كينتمي ل e2 غتلقى واحد ليليمون مشترك بيناتهم. يعني e1 تقاطع e2 غيكون تيساوي هو هاد ليليمون x0. ملي كتلقى واحد ليليمون مشترك بين واحد دو اسباس فيكتوريال كتقول بان ديك ليكريتور ماشي il ne s'écrit pas d'une manière unique. والنيغاسيون ديال هاد التعبير انه ما تيتكتبش دون مانيير يونيك هو تكتب دون مانيير يونيك. يعني باش تقول بان x كيساوي x1 بلس x2 بحيث x1 كينتمي ل o1 و x2 كينتمي ل e2 تقول التعبير il s'écrit d'une manière unique équivaut que O1 inter O2 égale 0. بحال التعبير هذا O1 هو هاد الخط هذا هو هاد الفيكتور هو هاد الدغوات فيكتوريال وهاد O2 هو هاد الدغوات فيكتوريال عاوتاني. فملي كتلاحظ التقاطع ديالو كتلقاه هو 0 فقط هو هاد ليليمون 0. فهاد الجوج تيشكلوا لنا واحد الكريتير يونيك. والشرط هو ان O1 تقاطع O2 يكون تيساوي 0. إلا لقيتي بان واحد التعبير كيتكتب دون مانيير يونيك فالرمز اللي كيعطيوه لي ماتيماتيسيان ليسباس اللي كيشكلوه هو هذا. كنقولوا بان O1 بلس كندير واحد الدائره على اساس ان هم سوبليمونتير ما عندهمش شي اليوم مشترك بيناتهم. هو هذا الرمز يعني ما كاينش شي اليوم
مشترك بيناتهم. يعني ملي كتشد او ان كتجمع مع او دو كيعطيك واحد اسباس جديد كيساوي زائد او دو équivalent que E1 intersection E2 égale à 0. هذه une proposition très importante. Alright. يعني مثلا E1 إلا كانت الفامي لا باس ديالها هي هادي مثلا V1 حتى ل VR. O2 خص تلقى واحد الفامي أخرى اللي كتأسسها واحد الباس ديالها مثلا اوميغا دول في ان حتى دبل في بي مثلا. فملي كتشد هادو اللي هما مختلفين على هادو كل واحد مختلف مع واحد ما كاينش شي علاقه بيناتهم، فملي كتشدهم كتلقى بان لا باز ديال هاد ليسباس كيشكلو او 1 زائد او 2 لا باز ديالو هي في 1 حتى في ار دبل في 1 حتى دبل في، يعني بي واحد بي جوج بكل بساطة سمينا هذا بي واحد وهذا بي جوج. نتمنى هادشي يكون واضح وغادي نخدمو التمارين باش نوضحو هادشي مزيان ان شاء الله. دابا تسير نشوف دابا كاع مثال واضح ديال القضية. واحد ليمو اكس كيتكتب على شكل اكس ان بلس اكس دو، يعني ان سيغما ديال الفا اي في اي من اي كيساوي واحد حتى ل ار بلس سيغما ديال غاما اي دبل في اي من اي كيساوي واحد حتى ل بي ال. الا افترضنا بان زيرو كتساوي سيغما د الفا اي في اي باش نبينو بان هادي جينيراتريس بطبيعة الحال، دونك هاد الفامي اللي هي في اي دبل في اي جينير هاد السباس جديد اللي هو او 1 زائد او 2 ياك بعدا. من هاد الكتابه هادي كتبان بانها جينيراتريس ديفينيسيون تاع فامي جينيراتريس. دابا نبينو بان هادشي ليبر، نبينو نديرو زيرو نشوفو بان هاد السكالير كلهم كيساويو زيرو من 1 حتى ل ار بلس دول في ديال اي دول في اي من اي كيساوي واحد حتى ل بي. التعبير تكافئ بان سيغما د الفا اي في اي كيساوي موان سيغما د غاما اي دبل في اي من اي كيساوي واحد حتى ل بي من اي كيساوي واحد حتى ل ار. وحنا عندنا بان باش نقولوا بان سوبليمونتير خاص تكون بان او 1 تقاطع او 2 كيساوي زيرو. اذا ليليمون المشترك بين او 1 و 2 هو زيرو. وحنا عندنا التعبير هذا مثلا هو اكس وهذا هو ايكغيك، فاكس كيساوي ايكغيك ممكن يكون متساويين الا كان اكس كيساوي ايكغيك كيساوي زيرو. اذا التعبير تساوي زيرو والتعبير كيساوي زيرو. وإلا كان سيغما د الفا اي في اي كتساوي زيرو كتساوي سيغما د غاما اي دبل في اي كتساوي زيرو، وهذه اون فامي ليبر وهذه حتى هي اون فامي ليبر. اش كيعني هادشي؟ كيعني ان الفا اي تساوي زيرو كيساوي غاما اي. اذا كاع دوك لي سكالير الفا اي كيساوي غاما اي كيساوي زيرو. اذا الا افترضت بان سيغما د الفا اي في اي زائد غاما لامدا اي دبل في اي كتساوي زيرو، اذا الفا اي كتساوي لامدا اي كتساوي زيرو. اذا ديك الفامي effectivement est une base car elle est génératrice et libre. Donc VI dبل VI base de O1 plus O2. إلا لقيت هادشي هذا كتقول بأن O1 سوبليمونتير ديال O2 كيشكل واحد اسباس جديد، التقاطع ديالهم مكاينش شي علاقة بيناتهم. هاد الخاصية راه مهمة جدا. alright كاين واحد التيوريم نقدرو نخرجوها غير الحدسيات. التيوريم قلنا بأن O1 plus O2 كيساوي E équivaut que E1 inter E2 égale à 0, mais
الديمونسيون ديال او في هاد الكوركا خص يكون يساوي الديمونسيون ديال او ان في الكوركا بلس الديمونسيون ديال او دو في الكوركا. هادي من جبنا هادي راه محدثيها تبان لكم من خلال داكشي درنا ديك الساعه. قلنا بان لا باز ديال او ان زائد او دو هو لا باز في اي و لا باز دبل في اي، يعني هاد الفيكتور كتشدهم كتحطهم مع دبل في اي، وهادو شحال كيساويو هي ار على الكاردينال ديالهم، وهادي شحال كتساوي هي بي. اذا لو كاردينال ديال هاد الفامي كلها هي ار زائد بي هي ان، دونك ان كتساوي ار زائد بي. بكل بساطه بين هاد القضيه هادي من خلال هادشي درنا ديك الساعه. بينا بان ديك الفامي اللي كتشكل اكس ان كيساوي سيغما الفا اف في اي اكس و اكس دو كيساوي سيغما غاما لامدا اي دبل في اي، وبينا بان هاد الفامي جينيراتريس باينه من خلال الكتابه هادي، وبينا بانها ليبر من خلال هادشي درنا. دونك هاد لا فامي ولا هاد الفي اي دبل في اي تيشكل لنا واحد لا باز تاع اكس اللي كتعمل ليسباس كونجوندري با او ان زائد او دو. دونك الديمونسيون ديال هاد الفامي هو ار اللي هما الكاردينال ديال في اي زائد بي اللي هو الكاردينال ديال دبل في اي، دونك ان اللي هو الديمونسيون ديال او كيساوي ار زائد بي. دونك الديمونسيون ديال او كيساوي الديمونسيون ديال او 1 زائد الديمونسيون ديال او 2 او 1 تقاطع او 2 كيساوي 0. هذه طريقه اخرى اللي بتبينوا عليها. مثلا قال لكم بينوا واحد دو سباس فيكتوريال سوبليمونتير، كتشوف او 1 تقاطع او 2 كيساوي 0، ما كتكتبيش بهادشي، كتبين بان الديمونسيون ديال او كيساوي الديمونسيون ديال او 1 زائد الديمونسيون ديال او 2. داك او تعطيكم الديمونسيون ديال او، تيقول لكم الديمونسيون ديال او في هذا الكوركا كيساوي ان، ثم كتمشيو كتلقاو الديمونسيون ديال او 1 كيساوي بي، الديمونسيون ديال او 2 كيساوي ار، وملي كتحسبوا بي زائد ار كتلقاو كتساوي ان، وعندكم ديجا بان او 1 تقاطع او 2 كتلاقاوها غادي باينه، كديروا واحد ليمون كينتمي من او 1 تقاطع او 2، كتبقاو غادي مستلزمات متكافئه حتى كتلقاو اكس كتساوي 0، كتقول بان ليمون مشترك بيناتهم هو 0، وكتبقاو راجعين عاوتاني كتقصدوا بان اكس كتساوي 0، كتبينوا بان اكس فيكتيفمون كتنتمي لهذا الشيء. اذا التعبير او 1 تقاطع او 2 يساوي 0. راه خدمت ان شاء الله هذا الشيء مزيان، تكون تامل في هذا الشيء مزيان وعيشوا في الدار وتكونسونطراو غادي يبان لكم القضيه. اي درنا مثال تاع اغ 3 بغيت نديرو اغ 3 باش تبان لنا الانتويسيون كي دايره مزيان. اغ 3 قلنا هي اغ 2 بلس ار، علاش ار 2 كيتكتب على فونكسيون ديال اي و جي، وكتزيد عليه ار وتزيد زيد كا مثلا، فالديمونسيون ديال اي 3 هو 3 ياك، اللي كيساوي الديمونسيون ديال ار 2 زائد الديمونسيون ديال ار هي 2 زائد 1، وكنعرفوا بان ار 2 التقاطع ديالها مع ار كيساوي 0، حيت هادي فيها اي و جي وهادي فيها كا، وملي كدير التقاطع ديال اي و جي و كا كتلقى كيساوي 0 بكل بساطه، حيت اي و جي ما كتكتبش الفونكسيون ديالها. الانتويسيون نخدموا بها لكم. شكرا على المتابعه، نتمنى هذا الفيديو يكون وضح الفكره شويه، واذا كان شي حاجه ماشي هذيك سمحوا لي عليها. شكرا.